حتى اسامة راه بطا ما جاش. شفتو كيفاش يسوق بهذيك la moto؟ شفتو البارح، شفتو. اوه بزاف على بالك. شفتو البارح ذاك ال moto يريسكي بزاف. بزاف. الشباب تاعنا على بالك راه يروح هكا وخلاص. إيه. وراه هبطه ما جاش، الله يجعل. تاكم تعاطوا عليا. نهضروا عليك غير عمره بالخير. طويلة. ايه عمري طويلة، صباح الخير عليك. هضر على سبا يهدف. صباح الخير انيسة. صباح. صح عبد الغني. صباح الخير، صح. صحيتو صحيتو. جبت لي كتاب اللي وصيتك عليه تاع حوادث المرور. ايه كتاب تاعكم؟ إيه، كتابي. والله لا نسيته، والله لا نسيته. غدوه العشية مورا الصباح نجيبه لك. وشي هذه اللي جايبها معاك؟ plaque تاع stop اللي عند دارنا. ما تقوليش نحيتها من الطريق. عياتني تحسب راني نقلع في درسه. لا. او دايرينها زيادة وخلاص. هذه راهم يديروهم زيادة في الطريق. يا ودي ما فيها حتى فايده، روحي يا. ما فيها حتى فايده. اش يديروا بها هذه؟ ها؟ شو يديروا بها؟ انا نستحقها في امر مهم. خليه هو يهدر، خليه هو. ها. شو دير بها؟ حنا كي نلعبوا بالطابله normal ال domino تجرح لنا ال domino. بصح هذه تزلج كي تحطي double six domino بها العشية. صافي انت حاب تدومن بها والناس اللي راح تموت حدا داركم normal. يا ودي واحد ما يموت، واحد ما يموت normal عادية. هاي علامة double six غلا بكش برا. مليحة مليحة. يا انسه خايتي كون شتيني اليوم في ديك الموبيلات تاعي مسكينه. يا عمك ضارب 70 في ال compteur. شو درت فيه؟ الله يجعل الخير. ما درت والو، انا ندير ونعرف نسوقها. عندك permis؟ ها ودي انا carte nationale ما عنديش. درت ال casque ولا ما درت؟ هذا هو. الخوجه مليح. صاري. ال casque درتو البارح، كنت نسالها لواحد خطفته بواحد الدماغ ريبته. ايه. المهم قلت لك جاي في ديك الموبيلات والناس يطلوا من الباطيمات، شتا هي حاجة عظيمة. فوت على واحد الشيباني تعرفوا الحاج قدور اللي عنده الحانوت. ايه نعرفه. دورته 70 دوره كان راح يفتح الحانوت رجع للدار رقد. على ما عمك نعرف نسوقها. فرحانة بروحك كيف؟ شتا هي ما شتينيش يا انسه، الناس كاع زاهيه بيا، الغبار العجاج يا ودي. يا اسامة ربي يهديك. ان شاء الله يا رب. ربي يهديك يا اسامة. ربي يهديك ان شاء الله. صح. انا هذيك الشباب تاعنا مازال متاخر بزاف بهذه الطريقة هو تاعك اللي تسوق بها. يسوقوا غير بالعقل وانا نسرع. تعرف les accidents اللي راهم صاريين. سمعت بهذيك l'accident اللي صرات البارح في الطريق رقم 4؟ راك عارف بلي ماشي كارثة برك. هم يعرفوش يسوقوا هذوك. الله يجعل الخير وخلاص. ان شاء الله ان شاء الله. دابا راك تسمع في l'ambulance. بس نسمع هذاك شي واحد عنده مرض السكر ولا مسكين داو. واش affaire تاع مرض السكر؟ هادو les accidents بزاف اللي راهم صاريين دائما. حوادث تاع السكر. ايه. اسامة اسامة. ما بختش جابك من الدار. اسامة سمعت واش صرا؟ واش صرا؟ خونا صغير انيس. واش بيه جاب sixième؟ ضربته الطوموبيل. ما سمعتيش؟ وينتا؟ وينتا الصباح هذا وين ضربته الطوموبيل؟ وين بلاصة؟ حدا الدار، حدا الدار. انيس ضربته الطوموبيل حدا الدار، وعلاش؟ منحيين plaque تاع stop، منحيينها اللي قدام الدار. راك تشوف يا اسامة واش كنا نقولوا؟ اسامة واش وصلت روحك؟ شفت؟ انيس ما راك تشوف واش درت؟ بابا قتلت خويا انيس. وين راه؟ وين راه انيس؟ في السبيطار، في السبيطار. راك كيف نروحوا ليه؟ انيس انيس. راك تشوف شكون نهضروا؟ شكون نهضروا؟ يا طلبه سمعت الحس واش صرا؟ يا الشيخ سمعت واش صرا؟ ما سمعتش واش كاين غير خير. واش به اسامة؟ هذيك ال plaque تاع stop اللي جاية حدا باب دارهم، يبا خوه صباح جا رايح مسكين اللي اسامة عينا نصحوا يدير غير الاخطاء الفادحه. اسامة هذه هي النتيجة، هذه هي النتيجة. اسامة ما يترباش. اسامة ياك حكينا في المحاضرة تاع السبت الماضي وقلنا دور المواطن في بناء المجتمع، وحكينا الامور هذه حكينا عليها بزاف بزاف بزاف. لازم عليكم تكونوا ايجابيين في المجتمع تاعكم، لازم تكونوا عندكم دور فعال في هذا المجتمع، بلا بيكم المجتمع ما يتبناش، ما يتبناش. وهاي النتيجة. شوفوا أسامة نحى plaque، شوفوا هذا درس جاتو في خوه، جاتو في خوه. أيا إن شاء الله ربي يكون سلامات، ادعوا لنا ربي إن شاء الله أخو أسامة يكون سلامات. أسامة غير خير، غير خير أسامة. أسامة أني السلامات، خرج سلامات أني. الحمد لله يا ربي يا أسامة. شفت يا أسامة ياك حكينا لازم يكون عندك دور إيجابي، لازم يكون عندك دور إيجابي في المجتمع تاعك. بلا بيكم المجتمع ما يتبناش، بلا بكم المجتمع صار ما يتبناش. لازم تكونوا عندكم دور ايجابي، ايجابي في المجتمع. هذا خوك، هذا خوك، هذا خوك وقادر تصرى لاي واحد. موسى اسمح لي. اسمح. شوف الشيخ نقول لكم حاجة، نعهدكم اليوم عبد الغاني انيسة اختي، نعهدكم بالله. ما نزيدش نعاود ندير ضربه كيما هذه. ان شاء الله يا رب. انا كي صرات في خويا حسيت لها. وزيد نقول لكم حاجه، تعلمت باللي اللي ينحي ال plaque تاع stop ولا يحرق ال plaque تاع stop غير كيف كيف. تاع الصح. بالعكس لازم انا نولي مفيد. من اليوم فصاعدا خممت باه ندير جمعيه. إن شاء الله يا رب. باه نوعوا رانا الشباب كاع اللي ما معاك. يعرفوش. معاك يا اسامه. راكم معايا؟ رانا معاك يا هيا نروح. هذا هو دور المواطن يا اسامه. صحيح. انا معاك، هذا هو خويا.